السلام عليكم طلابي بالمجاميع الخاصة والإلكتروني وطلاب العراق عامة. صراحة اليوم صدرت الحذوفات اللي هي صراحة لو ما صادرة هو أحسن، تعتبر مهزلة، حرفيا مهزلة. ما أعرف، حذفوا من المادة اللي أغلب المدرسين ماخذيها، اللي هي التكاثر الخضري والهايدرا والبلاناريا، ومواضيع جدا بسيطة ما بها أي صعوبة قياسا للطالب، وبقوا وحذفوا التكوين الجنيني بالرماح، وايضا هذا موضوع بسيط. احنا الهدف هي مو قضيه صعوبه وسهوله، احنا قضيه الوقت هو اللي داهم الطلاب. يعني حذفتوا لي تقريبا 4 ورقات من الرماح، بقى الفصل. هسه ما نريد نحكي بالتكوين الجنيني، هو اصلا فصل بسيط مو صعب، بس نحكي على الوراثه. انتم حذفتوا لي التكوين الجنيني. هو التكوين الجنيني هو عباره عن موضوع صغير واحد واشبه بالمهمل، حتى وزاريات ما تجي عليه اصلا. لو تتابعون الاسئله الوزاريه من 2013 ولحد 2020 قبل كورونا، اصلا الوراثه الكميه شبه مهمله، لان هو اصلا موضوع بالكليات هذا موضوع كلش بحت وموضوع ضخم. فلذلك الكتاب السادس اشبه بالهامله، ماخذ عليها مقتطفات بسيطه، زائدا اصلا مسائل قله ما تجي، والتجي هي حرفيا من الكتاب. احنا مو اعتراضنا انه الوراثه صعبه، لا بالعكس، الوراثه موضوع كلش شيق وسهل وبسيط، بس اعتراضنا على كم الماده. هي الماده ضخمه، الماده ضخمه. هي بس الاحماض النوويه اللي انتم شامرين اياها باخر الفصل، يراد لها 6 محاضرات 7، والطالب يا دوب يفهمها. زائدا هي الاحماض النوويه بيها مسائل. زين، عندك مندل الاول، مندل الثاني، الوراثه اللامندليه، السياده مواكبه، السياده تامه، السياده مشاركه، مجاميع الدم، الاي بي سي، زائدا وراثه العامل الرئيسي، زائدا المورثات المميته، تجي تلحقها الموضوع المهم اللاخ، الوراثه المرتبطه بالجنس، بذبابه الفاكهه، عمى الوان، نزف دم وراثي، الصلع. هاي كلها مسائل وقوانين. زين، هاي شلون راح نلحق احنا نحلها او ندرسها للطالب؟ كل قانون يراد له هو ومسائله محاضرتين اذا مو 3. من نجي نحسب يراد لنا تقريبا بال 25 30 محاضره، يلا نغطي المنهج. فالحذوفات ما جت بشكل صحيح، وما راعت الوقت، ولا راعت العطل اللي مرت على الطلاب. فالله يساعدكم يا طلاب، حرفيا يعني يراد لكم وقت وجهد، ومو اعتراضنا على الماده جدا بسيطه. الماده جدا بسيطه، هي مو صعبه، بس المشكله